بونسوار اخوان ديالي، السلام عليكم. اليوم جيت نهضر لكم على تسيير المقاولات. كما كتعرفوا الناس ديال تسيير المقاولات كيلقاو بزاف ديال المشاكل، مشاكل في الحفاظه ديال لي موديل، مشاكل في لا براتيك، مشاكل في لا تيوري. ان شاء الله هاد المشاكل كاملها بسيطه، عندها حل. اول حاجه نبغي ناكد عليها، خص بنادم ما يحفظش، خصك تفهم بكثر ما غادي تحفظ. ثاني حاجه بالنسبه لا براتيك هي اللي كنلقاو عليها دي النوط اللي هما طالعين. انا بغيتكم يعني تخدموا بزاف ديال لي زيكزامبل باش غادي تفهموا مزيان. اليوم غادي نفتتحوا باول فيديو اللي غادي يكون كيهضر على لو ماركتينغ. نتمنى قبل ما نهضروا على الماركتينغ باش تشجعوا الفكره، كما قلنا ان الفكره هي اننا ننقلوا داكشي اللي كنقراو للواقع، باش ما يبقاش يعني مجرد دي تيوري كنقراوهم وشي حاجه اللي ما نخدموش بها في الواقع ديالنا. حنا اليوم بهذه الفكره هذه غادي ننقلوا داكشي اللي كنقراو في الجيستيون ننقلوه للواقع ديالنا. كيفاش غادي نديروا نقلوا هادشي للواقع هي اللي غادي تشوفوا معايا في الفيديو ديالي ان شاء الله، وفي مجموعه ديال لي فيديو اللي غادي نحط ان شاء الله. اول حاجه نتمنوا انكم تابوناو في لاشين ديالي، يعني باش نشجعوا الفكره اكثر، واي فيديو طلع عندكم ديروا ليه جيم، وان شاء الله يكون خير والله يوفقكم. اول موديل غادي نبداو به ان شاء الله هو لو ماركتينغ. هذا الموديل هذا يعني كيكون عنده نقاط بزاف في لي زيكزام، هذه اول حاجه، وهو من بين لي موديل اللي صعاب بالنسبه لي ستاجير. قبل ما غادي نبداو الماركتينغ غادي ناخذ دي ديفينيسيون، يعني مجموعه ديال التعاريف. فاش كنهضروا على لو مارشي مثلا، سي لو ليو دو رونكونتر اونتر لاجون ايكونوميك كي فون اي كي اشيت. يعني لو مارشي هو مارشي هو واحد المكان اللي كيتلاقاو فيه لي كليون و لي فورنيسور. يعني هاد لو فورنيسور كيجيب ان برودوي فين كيحطو في لو مارشي. هذا مثلا لو برودوي اكس. هاد لو كليون كيجي كياخد داك لو برودوي كونتر واحد لا صوم اون ديغام، مثلا عندنا في المغرب اون ديغام. يعني لو مارشي فاش كنهضروا على لو مارشي هو واحد المكان اللي كيتلاقاو فيه لوفر اي لا دوموند. ندوزو لثاني حاجه غادي نعرفوها اللي هي شنو هما لي تيب ديال لو مارشي. عندنا لو مارشي برينسيبال هو l'ensemble des produits au semblables et directement concurrents. ناخذ مثال قبل بعدا. كاين لو مارشي برينسيبال، كاين لو مارشي انفيرونمون، وكاين لو مارشي جينيريك، وكاين لو مارشي سيبور. باش نعرفوهم مزيان هاد لي تيب دو مارشي، عندنا لو مارشي برينسيبال، عندنا لو مارشي انفيرونمون، le marché environnement, وعندنا le marché générique, وعندنا le marché support. غادي نعطيكم واحد المثال بسيط باش غادي تفهموا اشنو هما لي مارشي برينسيبال، واشنو هو لو مارشي انفيرونمون، واشنو هما لو مارشي سيبور، واشنو هو لو مارشي جينيريك. بالنسبه الا خدينا واحد ستيلو بيك مثلا، هذا c'est un marché principal. stylo marché principal. L'environnement marché environnement هو مثلا لي تيب ديال دوك لي ستيلو. كاين لو ستيلو انكر، كاين لو ستيلو يعني لو ستيلو اللي كيتدار فيه الحبر، كاين واحد لو ستيلو مثلا اللي كيخدم قلم الرصاص، كاين مثلا لا ماشين اكرير، كاين يعني هادو كيديروا نفس العمليه. اشنو هي العمليه؟ هي ليكريتور اللي هي لو مارشي جينيريك. وبالنسبه لو مارشي سيبور فين كنكتبوا حنا؟ كنكتبوا في لي بابي. الوغ سي سا لو مارشي سيبور. ندوزو
بالنسبه حاجه اخرى لا كونفيغوراسيون دو مارشي. كاين عندنا لو مارشي، عندنا المونوبول، الاوليغوبول او الكونكورونس. فاش نهضروا على مونوبول سي ان مارشي اللي فيه واحد لو فورنيسور، فهمتي. فاش نهضروا على اوليغوبول فاش كنلقاو ان مارشي اللي فيه ان بو دو فورنيسور. فاش كنهضروا على كونكورونس سي ان مارشي اللي فيه بليزيور فورنيسور. ناخذ مثال بالنسبه للمونوبول، احادي القطب ولا ما عرفتش بالعربيه بالضبط. المونوبول هو واحد لو مارشي اللي فيه ان فورنيسور. يعني ناخذ شي مثال بسيط، يعني مثلا نهضروا على مثلا التبغ كاين واحد الفورنيسور اللي كيفورنينا بالنسبه للتبغ، فهمتي. في المغرب مثلا التاديس مثلا، هاد لو فورنيسور سي ان سول فورنيسور. ولكن لي مارك خلاص كثار، هذاك لي مارك ديال دي سوسيتي اللي هما برا، ولكن حنا لو فورنيسور اللي كاين هنا هو التاديس. فاش كنهضروا على مارشي اوليغوبول كيكونوا فيه ان بتي بو دو فورنيسور. مثلا ناخذ مثال السكر في المغرب ما كثارش لي فورنيسور بزاف اللي كيعطيو السكر، كاينين جوج ولا ثلاثه ولا ان بو. فاش كنهضروا على كونكورونس هو ان مارشي اللي فيه بزاف ديال لي فورنيسور. ناخذ مثال سونطرال، جوده، الشرقي. هاد الحليب مثلا فيه بزاف ديال لي فورنيسور. ندوزو لحاجه اخرى اللي هي لو برودوي. نتمنى تربطوا الاحزمه ديالكم حيت غادي نطرقوا بشي حوايج اللي هما مزيانين بزاف. لو برودوي هذا سي ان برودوي، يعني غير واحد القضيه باش نميزوا ما بين لو برودوي و لو سيرفيس. بالنسبه للسيرفيس هي شي حاجه اللي ما كناخذوهاش ملموسه، ماشي ملموسه، ولكن لو برودوي هي شي حاجه اللي ملموسه. ناخذ مثال ستيلو سي ان برودوي. فاش كتمشي عند الحلاق ويحسن لك سي ان سيرفيس. فاش كتمشي دير قهوه سي ان سيرفيس. غادي تقول لي لا القهوه راه كيعطيوني القهوه وهذه، داكشي ما كاينش. علاش؟ لان القهوه كتمشي كاينه قهوه اللي كدير 20 درهم، كاينه قهوه اللي كدير 10 دراهم. يعني الا كان ان برودوي الا كيبيعوا لك البرودوي راه غادي يكون نفس الثمن، ولكن هما شنو كيبيعوا لك الجلسه. يعني الا كان شي منظر زوين قدام ديك القهوه، يعني هادشي اللي كيبيعوا لك واحد لو سيرفيس. نزيدو لي بوزوان. كاين بزاف ديال الناس ما كيعرفوش شنو هما لي بوزوان. بالنسبه لي بوزوان على حساب ماسلو دار واحد لا بيراميد دي بوزوان اللي هي هكا، لا بيراميد دو ماسلو. كتسمى لا بيراميد دو ماسلو. ردوا البال مزيان حيتاش ديما كتحط قسمها لخمسه ديال لي نيفو. عندنا لي بوزوان فيزيولوجيك. فاش كنهضروا على لي بوزوان فيزيولوجيك هما اللي كيتزادوا مع بنادم. مثلا بنادم كيتزاد اون فوا كيتزاد بغا ياكل بغا يشرب هكذا، يعني هادو لي بوزوان اللي كيتزادوا مع الانسان. فاش كنهضروا على لي بوزوان مثلا لو نيفو 2 كنهضروا على لا سيكوريتي. انت كليتي وشربتي مزيان ياك، اشنو من بعد كتبغي لا سيكوريتي. اشنو هي لا سيكوريتي؟ انك تسد الباب ديال دارك، تبني دارك، وهذه باش ما يوصلوكش الشفاره، وهذه كتسمى ان بوزوان دو سيكوريتي. كندوزو لابارتونونس. لابارتونونس سو سون دي بوزوان ديال لا فامي، لي بوزوان دامي، سو سون دي بوزوان دو نيفو 3. كندوزو لو 4e نيفو، سو سون لي بوزوان ديستيم. بالنسبه لي بوزوان ديستيم ريسبكت دو سوا ميم، البريستيج مثلا، شي حاجه اللي كتدخل في البريستيج، هادو كيتسموا لي بوزوان ديستيم. وفوق من هادشي كامل لو 5e نيفو كاينين لي بوزوان داكومبليسمون. هاد لي بوزوان داكومبليسمون شي حاجه اللي فوق هادشي. يعني بغيتي مثلا شي حاجه يعني ما كايناش، مثلا نشري طياره كذا، هادو سي سون دي بوزوان داكومبليمون، يعني ماشي اي واحد يقدر يوصل لهم. وملي كنهضروا على لي بوزوان بغيت ندير واحد الملاحظه، شنو هو الفرق ما بين لو بوزوان اي لو ديزير. بالنسبه لو ديزير
يعني لو بوزوان انا بغيت ناكل صافي. لو بوزوان بالنسبه لو بوزوان انا بغيت ناكل، ولكن لو ديزير هو الطريقه باش كنعبر على داك لو بوزوان ديالي. مثلا بغيت ناكل ولكن انا غادي ناكل تفاحه، هذا غادي ياكل الخبز، هذا غادي يعني كل واحد وكيفاش الطريقه باش كيعبر على لو ديزير ديالو. اما لو بوزوان عندنا كاملين لو بوزوان ديال الماكله، ولكن لو ديزير هو الطريقه باش كيعبر كل واحد على داك لو بوزوان ديالو. نتمنى نكون ما طولتش عليكم. الحلقه ديال اليوم الثلاث، نتمنى تابوناو كما قلت لكم في لاشين ديالي، ونتمنى ان الحلقه تكون عجبتكم، ونتمنى ديروا جيم على الحلقه، وشكرا لكم.